Hi البنات، mini vlog. اجي نوريكم اليوم نهاري كيفاش غادي يدوز. انا دابا غادي نمشي عند بنت جيراننا، الكوافوره ديال راس الدرب، نديكم معايا. نعم، ندفع. Hi. ايوا اختي، انا وصلت للصالون عند الكوافيره ديالنا. لا لا، ما كتبانيش. غنديرو اختي la cire هنايا وندير واحد touching خفيف للشعر. خليكم معايا. التليفون، ناري، الفلتر زوين، كنا سماوه سكينه، فيه الشفران زوين. عرفتو كنجي عندك انتي على قبل la cire، غير حيت ما كتقصحينيش على ديك الجرجيره اللي جرجرتيني. عمركم جيتو عند شي كوافور وما لقيتوهاش في هاد العيد؟ هي هادي، جيت عند البارح ما جيت 10 د الليل دارهم. مشيت العطريه والزيتون. العطريه والزيتون تشريو ماماك. هو مسكينه دار. وهاد الصباح جيت عند النبوري، قالت لي يما راه مسخره، دهني دهني. موالفه انا نسخر. كذبت عليا ياك؟ اه. كذبت عليا. زعما موالفه انا كنسخر في الايام، مسكينه دار راجل ماشي رجله. آه لا، مشاش. مشاش كتعرج بها. بسم الله، توكلنا على الله. ديري جره وحده. 10 الجرات ياس. بسم الله الرحمن الرحيم. سمعتيني كتبقى الدريات. شوفي، ما تقصحينيش، الله يرحم الوالدين. نقول لهم صافي، انا غنقطع وغنمشي بحال هادشي. كاين واحد. هو عمرهم ما صايبوهم، فهمتي؟ لا، اول مرة غيصايبوهم. يا ربي الحبيب، شكون بحالي؟ واحد، جوج، غفليني غفليني غفليني. خاصك تغلاضي من حناكك. غفليني. شي جاني الغوط زوين. قلت لهم هاد الفلتر سميو عليا. ايا غتجر غيتحرك التليفون. لا، صبرت، لا بوحدها. غير هكا. خلود دارت la cire وغادا تصايب الشعر. شفت هاد مع دفعت لي هنا اللور وانا نقول لها خلود عجباتك؟ 60 درهم. شوفوا راه الصالون على قد الحال، تبداو تعايروا فينا ولا شي حاجه. راني ماشي الاماكن تبع البرجوازيين اختي، حنا راه في الحراوش. هاد الصالون راه ديالنا، اللي بغات تجي عند كوثر. باقا ما وصلناش هنايا. الشلوحيه لا شلحه شنو بلاد. ما تقصوا، كيديروا غير الشلوك، انا مصابيه. لا. سي راه ملي انا بغيت نجيب لهم قبل ما نجي. انا نجيب لهم الناس المشاعر وانا جويني. دابا انا قبل ما نجي للصالون دهنت شعري، كثرت الزيت واكثريه دهنت هنايا. ملي صايبت لي شعر، صايبت لي القصة، وقفت بحال هكا، قلت لها اري صوره، قالت لي والو، والله ما تصوري، بغيتي تشوفيني. انا عارفه انا اللي فيا la faute، حيت هو اصلا الشعر خاصو حتى يتصايب عاد يتدهن. شوفوا بنات رياض الراحه، راه كوثر ديالنا، جيو عندها قولوا لها سكينة راه تصايب لكم، ومرخصه اثمنه، والله حتى مرخصه. دابا رانا جاية دايرة عندها touching، شوفوا كي صايباتو ليا، دايرة غير touching والله ما دايرة brushing. علاش؟ حيت انا كنعرق من هنايا دابا مع الصهد، وعاد دابا مع الصهد كل راكم عارفين التدواش بزاف، يعني راه الشعر راه عاد شهيتو يكون مسرح وصافي. شوفوا هادي راه غير touching، راه كدير كلشي، كدير les mèches ياكي، balayage، la cire complet، يعني اللي بغيتي ديري كلشي ناضيه. دابا شوفي، غتخلصي مني؟ لا. فابور اختي، مالي نتخيل راسي كندير الاشهارات. غتخلصي من la cire؟ لا حبيبه، ما نخلص. شوفوا la cire راه هنا 10 دراهم وهنا 10 دراهم، ها باش تعرفوا راه كوثر ناضيه كناضيه. والشعر على حسب الطول ديال الشعر، وهي اصلا راه دايرة اثمنه مناسبة بالنسبة للبنات مثلا ديال رياض الراحة ورياض صوفي، الصالونات اللي كيجيوهم بعاد. راه تجيو غير هنايا في حراوشه، راه تسولوا على كوثر الكوافوره، مالي الحوانت يصيفطوكم. خاصك ديري شي panneau هنايا، حيت هي جات في الزنقة داخله ما كيعرفوهاش الناس. ديري شي panneau. قلت لي OK صافي، وجمعي راسك وقاد ديرينا الصالون. واش هذا الصالون؟ واش نوري ونشوهك؟ والله تنوريهم الصالون. شوفوا راه الصالون راه ما محلقاش على الوضعيه. لصقي لينا اختي هنا papier peint، وديري لينا اختي هنايا دوك المكياج والصبيغ وداك الشيء باش يبان الصالون انت، باش يجيو عندك البنات. شوفوا ما تحقروش الصالونات، والله راه الانسان كيبدا بشوية بشوية حتى كيوصل. ها واخا تجيو عندها ما تحقروش، راه عندها les produits داك الشيء مدكسه لتحت، ما كتبينش، خايفة على العين. شو انا كنعاود لكم وهي كتحلف عليا. صافي اختي، انا غنمشي بحالي. شوفوا راه خلصت، غير الصرف اللي يقولوا لي راه صايبت لك فابور. دوزي بخير كوثر، انا درت لك اشارة. شوفوا جيو عند كوثر وقولوا لها من طرف سكينة، والله تتهلا فيكم. تعاونوا مع بنات الشعب. البنات انا جيت من عند كوثر، واو البنات هاد الفلتر شحال زوين واعر. شوفوا عيني كيفاش كيبانوا الشفران، تخيلوا معايا. شوف شوف يا دابا كيفاش عينيا ما كيبانوش في الفلتر هنايا، زعما هادو عينيا ديال بصح. زوين زوين هادشي. اختي ماما موجده لينا الغدا، شلاضه بالبصله ومطيشه وبطاطا مسلوقة. شوفوا الكمون ما دايرش فيها البصله وقيله. شوفوا بنتي الصغيرة درت لها الروز بالحليب، ها هو على قبل كرشها، فهمتوا، باش تقصح ليها شوية. ندوقوا زعما بلاتي ناضي. هاو عالي يلا دوش دابا، شعرو باقي فاز، راه غيضربك البرد. غسلتي شعرك مزيان؟ اختي جانا الصهد وخرجنا حدا الباب نتبردوا شوية. شوفوا ليان صيفت مسكين الصهد عليها. اختي درت شوية د المكياج، حطيت نضيضرات، شوفوا نحطهم، شوفوا قصتي فين. ايوا وغادا شاده الطريق الاناسي، سلسلتي عواجت ناريات والجلابه كحلة والصهد الموت، moustache كيعرق ليا. شوف الهنود غيركبوا في الموتور. عرام ديال عباد الله. ديتيش كاسكيط كاع؟ تالينا ما داتش كاسكيط، لا هي لبست التريكو على شوفي الحمد لله الفلتر بعدا ما كيبينش هادشي اللي ورايا. احنا اختي وصلنا، يلا طالعين في الدروج، عرفتو باقا فيا الدوخه ديال الموطور. مع الايام كانت مزيراني هنايا مع الموطور. لا ال courage ما غنرجعش في الطاكسي، تقول ال courage غادا نرجع ما رجعش في الموطور، غنرجع في الطاكسي. ويلي خويا تكرفصنا من ليساس في الاناسي، راه مسافرين من الاخر د كازا الاخر د كازا، الاول الاخر، المهم من الشمال للجنوب. اوف عرفتو المود ديال الصهد والله، ولادي محيحين. شوفوا جالسة في الارض، شكون هز عليا الجلسة في الارض؟ الراحة والسياحة. انا اختي غنمشي نطلع للسطح كنصور لكم لقطة ولقطه، قرب يسالي لي الفيديو. شوفوا مسكينه. ماتت مسكينه. شوفوا معايا سكينة، هادي راه لوستي. المشيشه جا معاك الفلتر. والله الا انا مزيناتي وتشوفوني في الواقع ويلي. لا لا زوينة زوينة والله، حتى الفلتر واعر.